ما أروع أهل الجمارك يا بلد، العز والروح والسند عبر الجهات الأربعة. ما أروع ما أروع ما أروع. انت وانا اهد الجمارك كلنا، يسعدنا الامان والتنمية. عبر الزمان الأمنية قيمة عقولنا المبدعة، مع أعظمها أرض وسماء. عبر الجهات الأربعة، ما أروع ما أروع ما أروع. أهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب في حلقة جديدة من برنامجكم الجمارك والتنمية من ولاية البحر الأحمر. نحييكم. فاكرنا نينا علي وجه مرام تصور فاكرنا نينا. نحييكم من دائرة جمارك البحر الأحمر، حيث تلعب فيها هيئة الجمارك أدوارا كبيرة ومتعاظمة. تعتبر دائرة جمارك البحر الأحمر واحدة من أهم الدوائر الجمركية بالبلاد، بل هي مدرسة جمركية يتتلمذ عليها منسوبو هيئة الجمارك، وذلك لعظم المهام والمسؤوليات التي تقع على عاتقها ولتنوع الإجراءات الجمركية بها وما فيها من كوادر بشرية مدربة ومؤهلة تعمل على القيام بكافة المهام الجمركية. الحديث عن دائرة جمارك البحر الأحمر يطول، إذ هي من كبرى الدوائر بهيئة الجمارك. تكون دائرة جمارك البحر الأحمر من إدارة الشؤون العامة، وإدارة الميناء الشمالي، وإدارة الميناء الجنوبي، إدارة الشؤون المالية، وإدارة ميناء عثمان دقنة، إضافة إلى مطار بورسودان ومحطة أوسيف ومحطة عقيق. تكمن أهمية دائرة جمارك البحر الأحمر بأنها تحقق 41% من الإيرادات الكلية لهيئة الجمارك، إضافة أنه تمركز فيها عدد كبير جدا من القوى البشرية، من ضباط وضباط صف وجنود يتجاوز 400 أو 500 فرد. وكذلك تطبق في هذه الدائرة كل النظم الجمركية المعروفة في هذه الدائرة. تمثل هذه الدائرة بعدا اقتصاديا وتنمويا كبيرا بتسهيل التجارة والرقابة الفعالة على حركة البضائع الصادرة والواردة. وطالما هذه الدائرة بهذه الأهمية فكان لابد أن تحدث فيها نهضة وتطوير وتحديث، وجميعا نعلم أن التطوير والتحديث ده هي سمة الحياة. والتطوير بالنسبة لهيئة الجمارك ككل يعني مشى في مراحل متقدمة جدا، وكان لدائرة جمارك البحر الأحمر النصيب الأكبر، إذ تعمل بنظام النافذة الواحدة. والنافذة الواحدة نعني بها أنه نحن كل الجهات ذات الصلة التي تتعامل مع الجمارك
هي موجودة في مكان واحد، ودي بينعكس إيجابا على تسهيل العمل وتبسيط الإجراءات واختصار زمن التخليص، إضافة للكشف بالأشعة السينية، وده برضو يعني سهل لنا كثير جدا في إجراءاتنا وساعد في سرعة الإجراء وفي تخفيف العمل على المينا، مما انعكس إيجابا على كذلك على التخليص زمن التخليص وتسهيل الإجراءات وتبسيطها. وأخيرا تم افتتاح عدد من الطرناطات على يد السيد رئيس الهيئة، ودي بتساعد كثير جدا في انه تقدير الاوزان بصوره دقيقه، تنعكس ايجابا على الايرادات وتنعكس كذلك على سرعه الاجراءات. تطبق دائرة جمارك البحر الأحمر المعايير الجمركية واتباع أحدث النظم الجمركية العالمية، واتخذت من التطوير والتحديث شعارا لها. لقد زودت دائرة جمارك البحر الأحمر بأفضل التقنيات الجمركية التي ساهمت في تطوير الأداء، وبالتالي ساهمت وبشكل واضح في دفع عجلة النماء والتطوير بالبلاد. في سبيل تطوير وتحديث إجراءات الجمركية كان لابد أن يكون لنا خطوة يعني جبارة في مسألة الإيرادات، وفي الحمد لله تم باتفاق مع البنوك وتوقيع عقودات أن يتم تحصيل الرسوم نيابة عننا في كل البنوك التجارية اللي هي معظمها وقعت تعاقدات مع هيئة الجمارك، فهي بتقوم بتحصيل الرسوم الجمركية للإيرادات، ففي ربط شبكي بيننا وبين البنوك التجارية، فمما يسهل مسألة دفع الرسوم في البنوك التجارية. فبعد تكملة الإجراءات الجمركية فبيظهر آخر حاجة الإشعار اللي هو ده بموجب أن احنا بنتحصل الرسوم الجمركية، فعبر الربط الشبكي هذا الإشعار بيظهر في البنوك، فمما يسهل على الموردين إنه يمشي البنك بموجب الإشعار ده يسدد رسومه في البنك اللي هو بيتعامل معه، فبيقوم يسدد لنا في البنك وبيظهر لنا إيصال السداد في المحطة المعنية، سواء كان أيا كانت المحطة الجنوبية أو الشمالية أو دقنا أو خلافه، فبيظهر عندنا الإشعار، فبيقوم نحن بنستخرج الإشعار وندفع الرسوم حسب الشهادة المعنية اللي تم عليها دفع الرسوم، مما يسهل مسألة يعني تكملة إجراءات الجمركية، ومما يسهل أيضا على المتعامل مع الجمارك في الدفع، يعني بدل ما كان بيحول قروشه ونحن ننتظر لما يوصلنا المخلص، فبقينا ما بننتظر المخلص وما بننتظر المورد، بمجرد سداد للرسوم بتظهر عندنا في الشبكة، فبعد ما هو بيقوم يسدد فيها فبتظهر القروش دي كل البنوك بتظهر عندنا في حساب تجميعي اللي هو في الرئاسة هناك، والتجميعي ده ومنه طوال بتتجه القروش دي للمالية، ومما خلى الجمارك انه ما يكون عندها خزن، او ان شاء الله مستقبلا برضه كل المعاملات دي حتتم بهذا الاسلوب، على اساس انه ما يكون في تعامل بين الجمارك والمتعاملين مع الجمارك في خزن في داخل الادارات، فكلها بتكون عبر الشبكه وكلها بتكون في الحساب التجميعي ومنها لوزاره الماليه. ما أروع أهدي الجمارك يا بلد. لهيئة الجمارك أدوار مجتمعية كبيرة محافظة على النسيج الاجتماعي بولاية البحر الأحمر. نتعرف على المزيد من خلال الفقرة التالية. يظل الهم المجتمعي وقضاياه واحدة من المسؤوليات العظيمة لدائرة جمارك البحر الأحمر، حيث تعمل على تعزيز المجتمع في المشاركة وبفعالية في أنشطته والمساهمة في نمائه، علاوة على المحافظة على النسيج الاجتماعي لمنسوبيها. بجانب دور الجمارك في تحصيل الرسوم الجمركية على الواردات، هناك دور متعاظم ودور كبير جدا جدا بتلعبه هيئة الجمارك، بتمثل في المسؤولية المجتمعية للجمارك نحو المجتمع السوداني. والحديث عن المسؤولية المجتمعية للجمارك قد يتطلب مننا حلقات وحلقات، وقد لا يسمح المجال لذكر كل الأدوار اللي بتلعبها هيئة الجمارك نحو المجتمع، فلذلك حنتطرق لمقتطفات بسيطة جدا جدا وخطوط عريضة عن الدور اللي بتلعبه هيئة الجمارك في حماية مجتمعنا من الهجمات
الموجهة عليهم. قيل قديما وحديثا: إذا أردت أن تدمر أمة فدمر شبابها، والشباب هو الحاضر وكل المستقبل. بتتمثل حمايتنا للشباب في حماية حدودنا من الهجمات اللي بيتعرض لها البلد في جانب المؤثرات العقلية اللي بتدمر أفكار الشباب وعقول الشباب. وحماية العقل واحدة من الكليات اللي وصتنا عليها الشريعة الغراء. فدور الجمارك في حماية المجتمع من خطر المخدرات دور كبير جدا جدا ودور متعاظم. بالإضافة لحماية المجتمع من دخول المخدرات للسودان، هناك أيضا حماية بتتمثل في حماية المجتمع من الغش التجاري. وإذا حبينا نخصص في الدور الاجتماعي يعني في ولاية البحر الأحمر اللي بيقوم به الجمارك في مشاركتها لمجتمع الولاية، ممكن يعني نذكر على سبيل المثال وليس الحصر المجمع العلاجي الجمركي، مجمع الشهيد عقيد عثمان صالح. هذا المجمع بيقدم خدماته لكل أبناء ولاية البحر الأحمر من دون فرز، يعني ما مجمع مخصص فقط للضباط بتاعنا الجمارك أو منسوبي الجمارك عموما، إنما يقدم خدماته لكل أبناء الولاية. المجمع والصيدلية الملحقة بالمجمع وكل أنواع التخصصات الطبية تقريبا موجودة في المجمع بتاع الجمارك، بالإضافة للمجمعات الاستهلاكية اللي بنلقاها منتشرة في جميع أطراف الولاية، وبتقدم الخدمات بتاعتها بأسعار متيسرة وفي متناول جميع مواطني الولاية. دائرة جمارك البحر الأحمر إحدى المواعين الجمركية العظيمة التي تسهم في دعم الاقتصاد والتنمية بالبلاد، ومنارة من منارات هيئة الجمارك بشرقنا الحبيب، رفعة للسودان وشموخه. ما أروع هيئة الجمارك يا بلد. حركة دؤوبة يشهدها مطار بورسودان الدولي، وإدارة جمارك مطار بورسودان تعمل على تبسيط وتسهيل الإجراءات. مطار بورسودان الدولي يبعد حوالي 40 كيلومتر جنوب مدينة بورسودان، يعتبر ثاني أكبر مطار في البلاد بعد مطار الخرطوم الدولي. تم افتتاحه رسميا في العام 92 وهو مجهز بكافة التجهيزات البلاحية والأرضية الحديثة. إدارة جمارك مطار بورسودان تعمل على القيام بكل الإجراءات الجمركية المتعلقة بالمسافرين وأمتعتهم. عندنا نوعين من الشغل، اللي هو عندنا الصالات بتاع المغادرة وصالات الوصول. نبدأ إجراءات الصادر، وحقيقة بنركز جدا على إجراء الصادر لأن لسببين. أول طبعا يعني معروف إنه في مسألة التهريب الذهب والعملات الحرة، فبنشدد جدا على الصادر بالتحديد يعني. وعندنا حوالي بتاعت 7 رحلات عالمية خلال الأسبوع. و بالنسبة للوارد برضه بنديه اعتبار، لكن تركيز شديد جدا على الصادر. بنحاول دائما بنيجي هنا وبنشرف حتى على الرحلات العالمية، يعني بيصطاد ان احنا بنشتغل مرتين في اليوم. ودي ليه؟ عشان لانه اذا في اي مشكلة حصلت الناس تحاول بتذللها. وعندنا اهم شيء هنا في التعامل مع الراكب، لانه نحن اكثر شيء بنعامل هنا دعم الركاب وليس مع الامتعة. رموز الركاب دي يعني احنا بنقبل الجانب بتاعت البضائع، ما بكون عندنا جانب تجاري كثير، يعني عندنا مثلا النسبة البضائع اللي تحت الرسوم ما بتكون حاجة كثيرة شديد، بيكون في جزء بسيط، لكن أكثر شيء بيهمني إنه يكون في سلاسة في العمل والتعاون مع الراكب. يعني الراكب ذهابا وإيابا لازم يكون في نوع من التعاون وفي مرونة وفي شيء من التقدير الراكب ذات في حد ذاته يعني. إدارة جمارك مطار بورسودان تعمل على تسهيل الإجراءات الجمركية مما يدفع حركة استدامة المسافرين. إن إدارة جمارك مطار بورسودان لا تألو جهدا في رفع وتيرة الإجراءات الجمركية بما يتماشى مع معايير الجودة والتميز الجمركية، مما يساعد في مسيرة التنمية والنماء بالبلاد.
ما أروع أهدي الجمارك يا بلد. تحية الإجلال والتقدير لرجل بذل الجهد وسكب العرق لتظل الجمارك كما يراها الآن. إنه سعادة اللواء معاش أحمد خليل فرح. سعادة اللواء معاش أحمد خليل فرح أحد فرسان الشرق الأقوياء الذين سطروا أروع النجاحات، وكتب اسمه في تاريخ الجمارك بأحرف من نور وذهب، وأصبح رقما لا يمكن تجاوزه. خشيت الجمارك سنة 1970 واستمريت في جمارك الإنتاج في الخرطوم لحد شهر 10 1970. في نفس السنة اتنقلت لبورسودان، وأول مرة أجي بورسودان، وبديت عملي في قسم التصاريح. في الحقيقة لما المراقب قال لي امشي قسم التصاريح، أنا كنت مفتكر التصاريح ده زي تصاريح السفر. قلت له يا مولانا تصاريح ده شنو؟ تصاريح السفر ولا شنو؟ قال لي لا يا ابني انت بس امشي القسم بعدين حيوروك. فعلا انا مشيت لقيت فعلا التصاريح ده بيقصد بيها تصاريح المصالح المختلفة اللي الجمارك نيابة عنهم بيطبق قوانينه. التجارة مثلا الرخصة التجارية، فورمات الإي إكس بتاعت البنوك، بتاعت الصيدلة والسموم، يعني يمكن قريب 56 تصريح. الجمارك هم اللي بيطبقوا ناس الجمارك، ليه؟ لأنهم هم في الباب، هم اللي في الباب، والبضاعة دي بتمر عليهم سواء كان صادر ولا وارد، وهذا القسم مسؤول مسؤولية هامة عن تطبيق هذا التصريح، هل صحيح ولا ما صحيح، بكل إمضاءاته وكده. عشان كده سموه قسم التصاريح. بصمات عمله في الجمارك بشرق البلاد واضحة لا تخطئها العين. بذل الجهد وسكب العرق. واستمريت وأنا في التصاريح. كنت بمشي في الأقسام الثانية عشان الواحد يعرف شغل الأقسام الثانية حبا للعمل. ولذلك أنا لما مشيت في كل الأقسام، والأقسام بتاعت الجمارك تقريبا زي 5 أقسام، زي المدرسة فيها سنة أولى سنة ثانية سنة ثالثة سنة رابعة كده، برضو هنا نفس الحكاية. يعني تبدأ من المانيفست، التعريفة، التصاريح، الحسابات العمومي، ده شغل الماني والأيام شغل اليدوي. ولذلك مريت على الأقسام دي قبل ما نمشي فيها. لما ألقى لي فضى أمشي أسأل، لأنه الواحد لما في الجمرك ما في زول بيعلمك إلا أنت تعلم نفسك، ولو عندك الرغبة بتتعلم. ولذلك الحمد لله نحمد الله سبحانه وتعالى، يعني الواحد قدر يعرف شغل الجمارك وهو لسه في أقسام ما مشى لها. بعد بورسودان سنة 1974 أنا مشيت تزوجتها وجيت وأنا عريس، وخدت في ذهني أن طوال أجي أعجر لي بيت وأجيب الأولاد. طبعا المرأة ما في أولاد كان طبعا، ويعني في ذهني شيء، واللي لقيته في بورسودان بعد الإجازة شيء ثاني. كانوا بيفتش علي على أساس عملوا تنقلات وودوني جيسان. المراقب قال لي يا أخي شوف أحمد خليل جابوا لي في المكتب. فعلا جيت قال لي المراقب دايرك. مشيت للمراقب، ما ها يا سعادتك؟ قال أنت بنقول يا أخي. بنقول وين يا سيد محمد؟ أنا زول عريس يا دوبك جاي بحنتي وبإيه. تقول لي بنقول لي وين؟ قال لي يا أخي جيسان. وجيسان ده وين؟ قال لي في النيل الأزرق. يا أخوان غيتوا قلبي انقطع. قال لي أنت مالك يعني خايف كده؟ جيسان ده جنة من جنات الدنيا. قلت له كيف؟ أنا مشيت وإبراهيم بشر مشى وحمور مشى وفلان مشى، ولما نقلونا ما كنا دايرين نمشي من جيسان. والله يا إخوانا كلامه صح. بمجرد ما مشيت جيسان
والله البلد كله فواكه، ويمكن الناس الوحيدين اللي عندهم بيوت مبنية ناس الجمارك، لأنه الجمارك زي ما قلت لك يعني جمارك قديمة. يعني مشيت فعلا لقيت البلد ما شاء الله أول حاجة رخية، وكل المصالح الحكومية اللي هناك المدارس والصحة متعاونين مع بعض وعايشين حياة واحدة. وقضيت سنة ومن هناك تاني الترقية لما جات بقيت أعلى من المحطة، ولذلك نقلوني لإيه؟ لبورسودان. مسيرة العطاء لا تحدها حدود، إسهاماته كبيرة وكثيرة في العمل الجمركي بشرق السودان. بعد العسكرة طبعا التأسيس أول حاجة في البحر الأحمر، الميناء الشمالي اتبنت في يدي والله صراحة يعني، وميناء عثمان دقنا برضو، لأنه لما مشيت ميناء عثمان دقنا في الحقيقة كنا قاعدين في مكاتب ضيقة جدا جدا، وهسه انتوا لو مشيتوا سواكن حتلقوا العمارة برا مبنية بطريقة جميلة وواسعة، والواحد لما المباني تكون واسعة ممكن الواحد ايه يعني يوزع الناس بطريقة سليمة، ولو عمل بيمشي بطريقة سهلة يعني. والحمد لله يعني الصرحين دي أنا يعني وقفت من وقفة شديدة خلاص. وطبعا الكمبيوتر اتطبق عندي في ايه؟ في سواكن. هذا هو اللواء معاش أحمد خليل فرح، رجل بقامة وطن، مجد وتواضع، قيمة عظيمة تسير بين الناس. ما أروع أهدي جمالك يا بلد. الليل وسمه بجاي تسلي التنين بجاير، وسمه بجاي تسلي التنين بجاير. ده لو استنى وباكان شستنى وبانا، ايوه ده لو استنى وباكان شستنى وبانا. تكاملت حلقة اليوم من برنامجكم الجمارك والتنمية. حتى جديد الملتقى بكم الأسبوع المقبل بإذن الله. تقبلوا تحياتي وفريق العمل في أمان الله. ما أروع أهدي جمالك يا بلد. العز والروح والسند عبر الجهات الأربعة. ما أروع ما أروع ما أروع. انت وانا اهدي الجمارك كلنا، عزنا الامان والتنمية. عبر الزمان الأمنية قيمة عقولنا المبدعة مع أعظمها.